حدوتة ديدي النهاردة فيها بحر كبير ألوانه تحفة، وكان في عروسة بحر صغيرة شكلها كان يجنن، لونها أبيض زي اللؤلؤ وشعرها أحمر طويل بيتنطط في المية زي الزينة، وعينيها سودة واسعة كلها فضول. اسمها دولسي. دولسي كانت دايما تلبس لبس بيلمع ألوانه بينك وأزرق وموف، وكانت بتحب تكتشف البحر وتغني وهي بتعوم وتلف حوالين الشعب المرجانية. لكن دولسي ما كانتش بتسمع الكلام، كل ما باباها ومامتها يقولوا لها اوعي تروحي بعيد يا دولسي، البحر فيه أماكن مخيفة كتير، كانت تضحك وتقول أنا شاطرة وبعرف أعوم ومفيش حاجة أبدا تخوفني. وفي يوم من الأيام كانت دولسي بتلعب حوالين بيتها المرجاني، وفجأة شافت قنديل بحر صغير بيلمع زي النجمة، وفضلت تجري وراه وتجري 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 لحد ما تاهت. بصت حواليها لقت البحر شكله غريب ومش طبيعي خالص، مفيش بيت، مفيش ماما، مفيش بابا، وكل حاجة ساكتة. قالت وهي خايفة أنا تهت، وقعدت تعيط. وهي بتعيط ظهر ليها دولفين لونه رمادي بيلمع اسمه دودي. ضحك وقال لها مالك يا عروسة البحر الجميلة؟ قالت له أنا كنت بلعب ومشيت ورا قنديل وتهت. قال لها يا خبر، البحر كبير ومخيف وما ينفعش تمشي لوحدك خالص. وقال بطريقة لطيفة أنا هقولك على الطريق بس اوعي تعملي كده تاني، فاهمة؟ قالت له حاضر حاضر، أكيد مش هعمل كده تاني. وهي ماشية قابلت أخطبوط كبير وطيب اسمه طاطا بيقرأ في كتاب عن الكائنات البحرية. قال لها بصوت ضخم انتي صغيرة على المشي لوحدك، البحر فيه قروش وأسماك شريرة، لو شافوكي لوحدك ممكن يأذوكي. قالت له أنا ما كنتش أقصد، أنا كنت بلعب بس. قال لها اللعبة حلوة أكيد بس مش في مكان ما نعرفوش ولوحدنا. قربت دولسي من صخرة كبيرة وسمعت صوت هادي بيقول انتي مش من هنا صح؟ بصت لقت سلحفة بحرية عجوزة اسمها توتة، شكلها طيب وعينيها حنينة. قالت لها أنا تايهة ومش عارفة أرجع. توتة قالت أنا كنت زيك وأنا صغيرة ومشيت لوحدي ومعرفتش أرجع، ومن ساعتها وأنا بقول لكل الكائنات الصغيرة ما تبعدوش عن أهلكم أبدا. ادت لدولسي خريطة بحرية صغيرة فيها طريق الرجوع، وقالت لها اوعديني يا دولسي ما تعمليش كده تاني. قالت دولسي وهي بتهز دماغها اوعدك أنا هسمع الكلام على طول. رجعت دولسي مع دودي والخريطة في ايديها، ولما شافوها باباها ومامتها حضنوها جامد وقالوا لها احنا كل ده كنا بندور عليكي وخايفين تتوهي وما ترجعيش تاني. قالت لهم وهي بتعيط وتضحك انا اسفة مش هبعد عنكم تاني، ده وعد. ومن يومها بقت دولسي دايما تلعب قريب من بيتها، ولو حبت تكتشف لازم ماما وبابا يكونوا معاها وعارفين هي فين ومع مين. وفي آخر الحدوتة يا حلوين أحب أقول لكم مهما كنت شاطر البحر كبير والعالم واسع، والأمان دايما في وجود بابا وماما. لو عجبتكم الحدوتة اعملوا لايك وشير للفيديو مع صحابكم وسبسكرايب للتشانل عشان يوصل لكم كل حواديت ديدي. بحبكم قوي، باي باي.